السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كامل. أحباب وأخوات وأصدقاء أم خالي، نقول لكم مرحبا بكم. طليت عليكم بهذا الروتين الخفيف خفيف خفيف، غير هكذا باش ما نغيبش كاع، يا لو كان 8 دقائق 10 دقائق، يعني فيديو صغير ماشي حاجة، روتين خفيف مع الصباح. حبيت نقول لكم بلي والله العظيم ما على باليش لا انا ولا نتوما ثاني كاع. des fois نقول انا لاه نوض الصباح نفوت الدراري نعاود نتكا وراي الدنيا نقية. يا اختي تعشينا وسيقت، تغدينا وسيقت، دخلت حوايج وطويت الماعن وغسلتهم. علاه نوض انايا؟ ساعة تصيبيني من هذه لهذه، من هذه لهذه، من هذه لهذه، يدخلوا الذراري وانتي غير ما زلتي. هيا اليوم قلت نبدل la couette اللي نتغطى بيها، نغسل هذيك صافي نجبد وحده اخرى، كي نجبدها راهي في ال canapé لازم نطلعها لفوق الشميسه باش تشمس. صافي كو على هوايتي انفضت هذاك ال canapé، انفضته كامل مليح وعاودت رجعته وجعلت القران هكا، ندير قران ونخليه اني او يقرا وانا نقرا معاه ونسمع وكامل مليح. لغنا الملائكة تدور في الدار. والله جبت هذيك ال tapis او قلت اليوم نفرشها شوية البرودة، كي دحسيها هكا على الارض شوية البرودة. وخملت البيت تاع الذراري، راني فرشت لهم غير هذو النانات هكا فوق البنك، مازال ما جبدوش les couettes وكامل. قالوا لي السخانه ومازالوا يديروا les ventilateurs، والله غير مازالهم يشعلوهم. هذا المصحف هنايا خطره انا ندي عندي، خطره عائشة تجيبو مع تروح المسجد بالسبت والثلاثة كافي تحفظ به. راني نخمل وندور وراني معكم يا البنات. بصح شهي، حطوا لنا like، حطوا لنا j'adore، حطوا لنا تعليق شباب، دعمونا يا سيدي باش هكذا انا كي نشوف راهم والو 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 المشاهدات، والو لا مشاهدات لا لايكات لا والو. ها وانا نتعب وام لثلاثة ذراري وعنتر معايا، عنتر فيا والدنيا وقاع ذي الحالة وولادي والفطور، ونزيد نصور ونمونطي ونحط ونهضر لكم وانتم والو. تدخلوا تشوفوا يا اختي تقرعيج داير حاله. نعرفهم صحاب السطح انايا كي قرعجوا نعرفهم والله العظيم. ماكم تشوفوا، ماكم تحطوا لا فيديوهات لا والو، والوقت ما يكفيكم. شو ام خليل مسكينه تحطه هنايا، نحط في الفيسبوك ونحوس ونجبد ونهضر والدنيا وما كاش اللي يعذرني. هاني نطيب معاكم وقلت ندير اليوم شوية معقودة، صرت شوية خبز بارد، قلت انا ندير ذي المعقوده مع هذيك la soupe تاع العدس الاحمر. الى عنتر جاب الخبز بكري لا علينا، وإلا ما جابش معليش هذه ياكلوا بها هذيك la soupe تاع العدس وخلاص. العدس هذاك انا درت كامل رابيت فيه الحميص يا ودي البصل، لبس واش تجيب الحميصه يا طفله، واش تجيب الحميصه. المهم والله ما نهضر على la recette تاع هذيك la soupe بحر عليها. المهم درتو يطيب خلاص، مرقتو درتو يطيب، وجيت لدي المعقوده. الخبز شمختو بالحليب وما عندي لا بيض لا فرماج لا زيتون، والله والو حاجة وما تسعاش. غير ربيت لها هنايا حبه بطاطا كبيرة غليتها وهاني نربي فيها، نزيدها لهذاك الخبز، ودرت شوية حار، درت البصل المعدنوس في العكري حمر راس الحانوت في الكحل، وراني نجمع فيها كامل. قلت ونطيبها حتى عائشة يا اختي جات على 11، والله غير جات على 11. شوفوا السنيوه البنات ندير فيها، راني ما عنديش support، راني نخدم بيد ونصور بيد. شوفوا تميزي والله يا حليل يا حليل، يا حليل ذوك المرضى ومن هذا المنبر، ويا حليل ذوك الشهداء تاع فلسطين. نقول ربي يرحمهم كامل وربي ينصر فلسطين ان شاء الله، ظالمه او مظلومة ان شاء الله. ما هيش مظلومة، ما هيش ظالمه، راهي مظلومة اكيد، ورانا معاكم اهلنا وغاوتنا وعزوتنا في فلسطين ان شاء الله. والله كل لحظة تفوت علينا، كل لحظة تفوت علينا، قاعدين راقدين ناكلوا ونشربوا، كل دقيقة كل لحظة نتفكر فيكم والله العظيم. ربي معاكم وخلاص، surtout الا درتهم في الليل ما نرقدش. هيا قلت لكم البنات لميت كامل كلش، يعني ما كثرتش الحليب بزاف، شمخت عبر ما نجمع ذاك الخبز. وجات عائشة قالت لي ماما غير طيبيها، قلت لها ما تسنيش، العدس يطيب، قالت لي لا لا ما نستناهش غير طيبي لي المعقوده باش نفطر. هاي ليكم. ودرتها قباله، ما درتها لا في الفريجيدير ما استنات ما ريحت، يكذب عليك الكاذب. والله كانت بكري يما ولا لحد الان مازلنا نروحوا للدار. ولا غديرها يما ديرها لنا بابا يشري هذاك الفرماج تاع البيدون، هذاك تاع رمضان، بابا يشري البيدون الكبير، soit رمضان soit ماشي رمضان، دايما بابا يجيب هذاك الفرماج، يحب يما كي طيب اي حاجة دلو فيه، يشد لها، دير هكا معقوده، هي لو كان معقودة تاع خبز وبطاطا، دير الفرماج الداخل فيها، دير la boule وتعمرها، ومن بعد تعاود تحلها وطيبها كيما هكا. des fois ترمدها في الخبز مرحي، يما ثاني تخدم la chapelure، ترمدها في الخبز مرحي ولا ديرها كيما هكا. والله كي نروحو دير لنا ليانه كبيره، دير لنا باسينه ما هي باسينه. المهم قلت لكم، الفرماج هذاك اللي يشري بيدون كبير على جهة تاع 3 كيلو هذاك، ولا غير bien affaire، هذاك affaire. ديري خبزة السلق، ديري اي حاجه، مملحات، les salés هكا، يعاونك بزاف. ما ظليش كل مرة تشري هذيك تاع 10,000، 13، هاي زادت، هاي 13,000. المهم كملت انا المعقوده تاعي والحوايج، قلت لكم لحد الان مازال ما بلاصاش الماشينه، راني نغسل بيدي يا البنات، قلت حتى كي يجي ونغسلها. خملت الصالو كامل، سيقته، فحفحته، ما نكذبش عليكم كنست برك، ومن بعد كي جوزت نشاف، درت في البيدون l'eau de javel حاشاكم وصانيبو، فحفحت، راهي البرودة ما حبيتش نظل نقيس. كي تقعد كوكي هي اللي ترمي الماء، انا ما نقدرش. نسيق ال couloir، الكوزينة اللي راغونهم، الكوزينة وال couloir حاشاكم و toilette وال salle de bain، هذوك هما اللي نرمي فيهم. هاي لكم الصالو تاعي خملته، ودوك نقعد نصلي ونقعد نتفرج باب الحاره، نحبو نموت عليه. انا نتفرجوا الصباح وكوكي كي تجي العشية تتفرجوا، رانا نعاودوا فيه. هذه هي البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الروتين تاع اليوم. تحياتي لكم من القلب، ربي يحفظكم ويخليكم. خلوا لي تعليقاتكم، بارطاجيو لنا وديروا لنا like ومع الاهل والاحباب والاصدقاء. خلوا لي تعليق نفرح به. اخر كلام، سلام.